فشكال هادشي اللي واقع اليوم بخصوص مستقبل الركراكي. الجامعة المغربية نفات خبر الاستقالة، ولكن فابريزيو رومانو قال باللي فعلا الركراكي قدم استقالة ولكن الجامعة رفضتها. شنو بان لكم؟ السكتيوي رفض عروض كبيرة من أجل المغرب. آخر التقارير كتقول بأن السي طارق جاتو مؤخرا عروض لتدريب منتخبات خليجية وآسيوية، كان آخرها مدرب منتخب سوريا، ولكن السكتيوي رفض لأنه كيحترم العقد ديالو مع المنتخب المغربي الرديف، ويمكن تيطمح لمنصب أكبر مع المغرب. شنو رأيكم في قرار السكتيوي؟ خاصكم تعرفوا أن المغرب ما غاديش ينظم هاد السنة كاس إفريقيا للفتيان، وهاد الشي راجع لسبب مفاجئ نوعا ما. الكاف قرر إلغاء هاد المسابقة نهائيا واستبدالها بتصفيات إفريقيا فقط مؤهلة إلى كأس العالم للفتيان. واش هاد اللاعب سفيان ديوب ما عندوش بلاصة في المنتخب المغربي؟ سفيان تقدم هاد الموسم مستويات عالمية مع نادي نيس الفرنسي، آخرها الهدف العالمي اللي سجلو يوم أمس، علما أنه مسجل 7 الأهداف في الدوري الفرنسي وهدف في كأس فرنسا، وكيقدم مستويات كبيرة في كل المباريات.